عمي ما تخلي متابعة انت شنو؟ اي خش بعدكم. سكينتي العزيزة، جيب صوصج، مو؟ اي اسمه صوصج. جيب طاوة. هاي وردة معوقة والله، ممثلة بعقلي. يلا شو اسوي؟ وهسه حول للنار. زيت الهنهون. هذا مال البيض، خليه اويلي. وهسه خلي البياض. جيب هاي مال معدنوس. تبع البيض ما مثقفين عمي، بس باع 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 باع. عمي ما تخلي متابعة انت شنو؟ يلا خلي متابعة ما دام دا افيدك اسوي لك اكل. عمي باوع.